لكم اخوان، كيف نتوما؟ لاباس؟ مزيان بخير. كنتمنى الفيديو اللي فات يكون عجبكم، وان شاء الله جيت عندكم فيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى حتى هو ينال الاعجاب ديالكم. وهذا الفيديو هذا جيت نهضر فيه على واحد المرض اللي كاين حاليا بزاف، اللي هو السعله، اللي كيجي الاغلبيه في فصل الشتاء للاطفال وللبالغين وكلشي. جيت نعطيكم بعض الامثله، بعض الادويه، وان شاء الله يكون على حسن الظن ديالكم ونعاونكم شويه. كاين هذا بروسبانسيروم، هذا بروسبانسيروم معدل من الاعشاب الطبيعيه، يكون فيه بزاف المميزات، بانه كيصلح للرضع والاطفال والبالغين. يعني بالنسبه للرضع نعطيكم حتى طريقه الاستعمال: معلقه صغيره مورا الفطور ومورا العشاء، ولي زونفون يعني من عامين فوق معلقه حتى 3 المرات، معلقه صغيره. وبالنسبه لي زادوت معلقه كبيره للحريره 3 المرات في النهار، معلقه. وهذا كيصلح حتى للناس السكر لانه خالي من السكريات. وكاين بعض السيروس اخر، كاين ميكسول. السيرو هذا الثمن ديالو حتى هو مزيان، شي 38 درهم. هذا كيمشي للسعله اللي كتكون محرحره، يعني اللي كتكون كتخرج بالتخمه، وهذا اغلبيه الاطباء الصدر كيخرجوه. وكاين برونشاتيول. انا كنعطيكم بعض الامثله ديال الادويه، لان كاين بزاف الناس ما كيقدروش يوصلوا عندي، وكاين بزاف الناس ما كيقدروش يمشيو للطبيب لاسباب ماديه. الانسان قلت بهذا الفيديو هادو نعاونكم شويه. كاين هذا برونشاتيول حتى هو معروف. وكاين بالنسبه للناس السكر، كاين هاد جوج لي سيروس هادو، سون سيكر بونكو فرويد بونكو كود. كاين اللي بغى شي حاجه مزيانه، كاين هذا ابيكسو، شويه الثمن ديالو زايد ولكن فيه بزاف المميزات، اللي كيخرج التخمه وفيه يرطب القصبات الهوائيه. وبالنسبه لما كانوا شي كافيين هادو، نعدلوا معاهم اونتيبيوتيك. اونتيبيوتيك فاش كيتعدل السعله اللي كتكون مصاحبه بالسخانه، وكيكون تبغى له شاد البرد، والانسان كيكون عنده واحد السعله يعني زايده شويه، من الاحسن يزيد معها اونتيبيوتيك، لان السيروم ما كيكونش كافي بوحدو، واخا تكملوا مع تصفى شي كيكون مصاحب، يعني كيكون الصدر عامر بالهواء. من الاحسن الانسان يزيد معاه مثلا غير كاموكسيل. هادو اقراص كيدوبوا في الماء، في نص كاس الماء، الفطور والغداء والعشاء، المده ديالهم 8 ايام. هذه بوطه صغيره 55 درهم، وكاينه بوطه كبيره اللي عاد تكمل لك 8 ايام. ولا كان داكشي بزاف يعني نضطروا ديك الساعه غنزيدو نوصلوا لي ساشي. هذا فيها اموكسيسيلين وفيها اسيد كلافولانيك، يعني فيها اموكسيل زائد واحد الماكله، الفطور والغداء والعشاء مده 8 ايام. يعني من الاحسن الانسان اذا كان يعني عنده شي نزله برديه يعني بزاف، اذا كانت السعله قويه، من الاحسن يعدل السيرو اونتيبيوتيك. هذه كنصيحه باش نسهلوا على كل شيء، لان انا كيجيوني بزاف الاسئله على في الفيسبوك ولا في الميسنجر ولا في الواتساب، وما كنقدرش نجاوب بزاف الناس بحكم الخدمه كتكون عندي نهار كامل. قلت انا نعمل هذه القناه هذه باش نجاوب على الاسئله ديالكم كامله، وكنتسنى الدعم ديالكم كيف العاده. ونتلاقاو الفيديو اللي ماشي ان شاء الله، وشكرا.